أكيد طبعًا عدّى عليك فيلم مش أنا للفنان تامر حسني، اللي كان أحداثه بتدور اللي هو إيده الشمال ما كانش عارف يتحكم فيها، وكانت بتتصرّف بطريقة غريبة، كانت وبتحاول تأذيه وبتحاول تقتله وتقتل كل اللي حواليه. بس أنت عمرك ما سألت نفسك هو المرض ده فعلًا حقيقي؟ ولو هو حقيقي اسمه إيه وإيه طرق علاجه؟ سلام عليكم، أنا عبد الرحمن الصامولي. في الحلقة ديّة هنعرف ما هي متلازمة اليد الغريبة. بس ما تنساش قبل ما تبدأ الفيديو تصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا أول بأول. متلازمة اليد الغريبة ده هو فعلا مرض حقيقي، وفي فيلم أجنبي اتعمل مخصوص علشان المرض ده. كان في دكتور كان بيحاول يلقي السلام بإيده اليمين اللي هي الطبيعية على الناس، ونفس الوقت في إيده الشمال عايزة تقتل نفس الناس ديت، علشان إيده الشمال ديت ما كانتش بتتصرف تحت طوعه، كانت ليها تصرفات خاصة بيها لوحدها. That dwelling space for several hundred thousand of our people could easily be provided. Well, I would hate to have to decide who stays up and who goes down. Well, that would not be necessary, Mr. President. Could easily be accomplished with a computer. And the computer could be set and programmed to accept factors from youth, health, sexual fertility, intelligence, and a cross-section of necessary skills. Of course, it would be absolutely vital that our top government and military men be included to foster and impart the required principles of leadership and tradition. Actually, they would breed prodigiously, eh? There would be much time and little to do. But with the proper breeding techniques and a ratio of, say, 10 females to each male, I would guess that they could then work their way back to the present gross national product within, say, 20 years. But look here, Doctor, wouldn't this nucleus of survivors be so grief-stricken and anguished that they'd, well, envy the dead and not want to go on living? No, sir. Also, when they go down into the mine, everyone would still be alive. There would be no shocking memories, and the prevailing motion will be one of nostalgia for those left behind, combined with a spirit of bold curiosity for the adventure ahead. Ha! لما الإنسان بيصاب بمتلازمة اليد الغريبة ده ما بتكونش الإيد تحت سيطرة العقل أصلا، وبتتحرك الإيد ديت من تلقاء نفسها، كما لو إن ليها العقل الخاص بيها، بحيث إن الإيد المصابة دي بتحسها إنها غريبة أصلا عن جسمك، وبتبقى بتتحرك عمدا علشان تقوم بحاجات أنت ما انتش قاصدها، بس هي اللي عايزاها علشان ليها تفكير الخاص بيها. الشخص المصاب بمتلازمة اليد الغريبة ده الإيد المصابة بالمرض ده بيحس بالألم والوغز فيها عادي، بس بيحس إنها مش جزء من جسمه وما بيعرفش يتحكم في حركتها. طب نيجي بقى نقول بعض الحقائق عن متلازمة اليد الغريبة ديت. اتسجل أول حالة للمتلازمة ديت كانت في سنة 1909، وعادة متلازمة اليد الغريبة دي بتيجي للإيد الشمال، علشان متلازمة اليد الغريبة دي بتيجي للإيد الأقل استخدام، وعادة احنا بنكتب باليمين، بناكل باليمين، 3/4 نشاطاتنا بتبقى باليمين ما بتبقاش بالشمال، فعشان كده بيكسر المرض ده في الايد الشمال. وطبعا ربنا يعافينا عن المرض ده يا رب. الايد متلازمة اليد الغريبة دي بتلحق الضرر بالشخص المصاب بيها، وبتكون فعلا الايد دي عايزة تأذيه. وغالبا متلازمة اليد الغريبة دي بتيجي للاشخاص البالغين الكبار، بس ممكن برضو تصيب الاطفال بس بنسبة قليلة.
طب انت هتيجي تقول لي دلوقتي يعني انا ممكن لا قدر الله يجي لي متلازمه الايد الغريبه ديت؟ اقول لك ان شاء الله مش هتيجي، علشان متلازمه اليد الغريبه ديت ليها بعض الاسباب. من اسبابها مثلا ان هي ممكن تجي لك بعد الاصابه لا قدر الله بالسكته الدماغيه، او ممكن تجي لك بعد صدمه تجي لك في الدماغ، او ورم في الدماغ لا قدر الله، عشان بترتبط متلازمه الايد ديت بالسرطان وبالامراض العصبيه المزمنه وبتمدد الاوعيه الدمويه في الدماغ. وممكن تجي لك لا قدر الله بعد اجراء عمليه جراحيه في الدماغ، علشان المتلازمه ديت بتيجي بعد العمليات الجراحيه اللي في الدماغ اللي بتفصل نصين المخ عن بعض. وبغالبية أكتر بتيجي للناس اللي بتعمل عملية في حاجة اسمها الجسم الصقلي. الجسم ده بقى هو عبارة زي ايه، زي حزمة مسطحة كده بس واسعة شوية، مليانة بالألياف العصبية، وبتكون تحت قشرة الدماغ على شكل شق طولي كده في الدماغ. والجسم السخن ده هو اللي بيقسم نصين الكرة المخية، وبيسمح بالاتصال ما بين النص اليمين والنص الشمال. ممكن لا قدر الله يجي للمريض المتلازمة ديت بسبب انه عامل جراحات لعلاج الصرع لا قدر الله، علشان جراحات علاج الصرع بتأثر على الدماغ وبتؤدي بنسبة كبيرة لحدوث متلازمة اليد الغريبة. ممكن بقى تيجي بسبب آفات أو أمراض كده غريبة بتكون موجودة في الدماغ، والآفات ديت برضو بتيجي من أسباب زي السكتة الدماغية والإصابة بالأوعية الدموية، وممكن ضعف إمداد الدماغ بالدم. أول حاجة لا قدر الله لما الإنسان بيتصاب بالمتلازمة ديت ما بيكونش قادر يحرك إيده خالص، علشان هي بتعمل بشكل مستقل وبيصعب السيطرة عليها، وبتتحرك الايد المصابه ديت بشكل لا ارادي، بتعمل مهمات واجراءات الموجهه نحو الهدف، وبتبقى غالبا بتكون عايزه حاجات مش كويسه، وبيبقى شكل الامر كده ان الايد ديت شخص تاني هو اللي بيتحكم فيها. فعلى سبيل المثال ممكن الايد ديت تقوم مثلا بلمس الوجه، او غلق مثلا زرار للقميص، او تمسك حاجه انت ما انتش عايزها تمسكها، زي السرقه مثلا. ممكن الايد ديت تسرق وانت اللي تتمسك في الحوار ده، وبيكون الدنيا بايظه. ممكن مثلا تكرر تصرفات او معاكسه اليد الغريبه، او ممكن الايد المصابه دي بتعمل حاجات عكس التصرفات اللي الايد العاديه هي اللي بتعملها علشان تبوظ عليك حياتك. او ممكن مثلا انت تكون مثلا عايز تفتح درج وتقوم الايد المصابه قافله الدرج بعد ما انت تفتحه، وهكذا. والانسان اللي عنده المتلازمه ديت بيحس ان الايد ديت غريبه عنه وما بتنتميش في جسمه اصلا. نيجي بقى لتشخيص المتلازمه ديت. تشخيص المتلازمه ديت بيكون امر معقد جدا، علشان ده يعتبر اضطراب عصبي مش نفسي، وبيحتاج لملاحظة ومراقبة ودقة في التشخيص، مش أي دكتور يعرف يشخصها. وكمان ساعات بيختلط الأمر ما بين الأطباء ما بين الاضطرابات النفسية والاضطرابات العصبية، وما بيكونوش عارفين يحددوا إنها المتلازمة ديت. وطبعا بيعملوا فحوصات كتير عشان يتأكدوا إن المتلازمة ديت، زي التصوير بالرنين المغناطيسي أو التصوير المقطعي المحسوب وهكذا. نيجي لعلاج المتلازمة ديت. المتلازمة ديت للأسف لغاية دلوقتي ما حدش وصل ليها العلاج، علشان ديت بتعتبر مرض نادر جدا ومعقد جدا. بس الأطباء طبعا بتدي للمريض علاجات علشان تخفف الأعراض ديت وتخليه يحاول يتحكم في تصرفات الإيد الغريبة ديت. زي مثلا الدكتور ممكن يكتب للمريض علاجات للتحكم في العضلات علشان يحسن التحكم بعضلات الجسم، وبالتالي بيساعد الأشخاص المصابين بمتلازمة اليد الغريبة ديت اللي هم يتحكموا بقدر المستطاع في الايد المصابه. في بعض الادويه الغريبه اللي ممكن الاطباء يكتبوها بتكون مثلا زي الحجب العصبي العضلي، بحيث ان المرض ده اصلا بيكون موجود في العصب، وهو العصب ده هو اللي بيتحكم في العضلات، علشان كده لما العضلات بتتحرك الايد بتتحرك. فلما الطبيب يديله ادويه لحجب تواصل العصب العضلي في الايد ديت، فبيقلل ان العضلات تتحرك في الايد ديت في التصرفات الغريبه ديت. وبتكون عباره عن حقن بتتاخد في الوريد او بتتاخد في العضل في بعض الاوقات. وطبعا بقى بيدوا ادويه لتخفيف القلق وتخفيف الاكتئاب وتخفيف الحالات النفسيه. وطبعا المريض ده المفروض بيروح لدكتور نفسي عشان يزود الهدوء الداخلي جواه شويه. في بقى برضو علاجات، بس علاجات سلوكيه علشان نتحكم في التصرفات عامه. زي مثلا في علاج في امريكا اسمه ميرور بوكس ثيرابي، ده اسمه عندنا بنقوله مثلا صندوق المرآة. العلاج ده مثلا بيكون للألم أو للإعاقة اللي بتأثر على جانب واحد بس في الجسم أكتر من الجانب التاني. وبيستخدم العلاج ده للأمراض اللي قدر الله بيكونوا عندهم بتر، وبيكونوا بيعانوا في آلام في الأطراف الوهمية المبتورة. وفي مثلا تقنيات للعلاج المعرفي والعلاجات السلوكية المعرفية. والعلاجات ديت بتساعد المريض اللي هو يدرك التفكير الغير صحي بتاعه، ويتمكن اللي هو يواجه المواقف الصعبة ويتعامل في الظروف الحياتية بتاعته بطريقة صحيحة وفعالة وسهلة.
وفي تقنيات اسمها التدريب المرئي المكاني فايزوبيتال كوتشنج تكنيكس، والتقنيات بقى ديت بتساعد اللي هي بتزود القدرة على التحكم في الأعراض اللي عند أي شخص، وديت بقى عن طريق اللي هما بيمثلوا الأشياء وبيحللوها وبيعالجوها عقليا عند المريض. وبالإضافة أصلا لكل العلاجات اللي احنا قلنا عليها ديت بيكون للمصاب أصلا دور فعال في تقليل الأعراض عنه، وده مثلا عن طريق اللي المريض بيسيطر على إيده، يعني مثلا يحاول اللي هو يمنع تصرفات إيده الغريبة ديت، مثلا اللي هو يمسكها مثلا يحطها ما بين رجليه أو يمسكها بإيده التانية جامد أو يقعد عليها. وكمان الأطباء بيفضلوا إن الإنسان المصاب بالإيد الغريبة ديت يمسك في إيده ديت أشياء تقيلة على طول علشان يمنعها من التصرفات ويلهيها بشيء تاني اللي هو الأشياء اللي ماسكاها. وطبعا في علاج نفسي اللي أنت مثلا تصدر أوامر شفهية ببقك كده للإيد المصابة. الأوامر الشفهية ديت زي ما أنت بتقول الإيد غلط، لأ ما ينفعش، الحاجات ديت بتساعد إن الإيد المصابة بلازمة اليد الغريبة ديت توقف عن فعل الأفعال ديت، سواء كانت الأوامر اللي هي بتتقال ديت من الشخص المصاب فعلا أو من شخص آخر بيمشي معاك على طول. وبرضه الطريقة ديت ساعات ما بتعملش نتائج فعالة طول الوقت، علشان لازم تكون الحاجات ديت بالتزامن مع العلاجات الدوائية والسلوكية والعصبية والنفسية اللي احنا لسه قايلين عليها. وأخيرا المرض ده بيكون نادر جدا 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 جدا، يعني ممكن مثلا مصر ديت ما يكونش فيها ولا حالة مسجلة من متلازمة اليد الغريبة حاليا، بس بيظل المرض ده مرض حقيقي وموجود بس نادر شوية، وربنا يبعدنا عن الأمراض دي يا رب ويحفظ الناس كلها. وبس كده، ولو عجبك الفيديو متنساش اللايك، متنساش السبسكرايب، متنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك فيديوهات أول بأول، متنساش عايزين نوصل الفيديو ده 50 لايك، متنساش لو عندك سؤال محرج تكتبهولي تحت في التعليقات وأنا هعمل حلقة مخصصة ليه. سلام.